عليكم خوتي خواتاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة ان شاء الله واحوال طيبة. اليوم جينا باش نشوفوا العرس ديال ولد الشينويه من آية بشيري. صراحة عرس اسطوري فاخر، وكنتمناو من الله سبحانه وتعالى انه يدوم هذا الزواج عندهم. عرفنا واش الزواج ديال بصح ولا غير تمثيل. مهم احنا خدينا بعض اللقطات من العرس ديالو وجبنا لكم باش تشوفوا معنا كيفاش داز عنده هذا العرس. صراحة غزال هادشي اللي دار، ايوا كنتمناو غير يدوم هادشي بيناتهم. بلا ما نطول عليكم نخليكم مع الفيديو، شوفوا كيفاش كاين العرس. المهم الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا ب les likes واشتراك في القناة. بالنسبة للناس اللي ما مشتركينش دعمونا باش نزيدوا ان شاء الله فيديوهات جداد. خليكم مع الفيديو. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا ب les likes، واللي مشتركش في القناة اشترك في القناة، ونتلاقاو فيديو جديد اخر ان شاء الله. الى اللقاء.